سبر الآراء، لي اودينس، الأرقام وما أدراك ما الأرقام، لي كو جي ار بي، كل هالمواضيع اللي يهتموا بها برشا المستشهرين، وكالات الإشهار، لي تلفزيون، لي راديو، المتفرجين، وحتى رجال السياسة. ولاد البوب حضرت ايفينمون يحكي على كل هالمواضيع هذه، لوبن سيجما. لوبن سيجما اللي هو فرصة كذلك يتلاقاو فيها ولاد البوب باش يتبادلوا لي زيكسبيريونس نتاعهم وتجاربهم. Les médias et l'investissement dans les médias, c'est-à-dire la publicité dans les médias, c'est le meilleur marqueur de la vivacité, de la dynamique de l'économie de marché. وزعما شو يعملوا في الاوبن سيجما لي زانيماتور المعروفين نتاعنا نتاع لي راديو ولي تلفزيون كيما كريم، الياس، مهدي، وائل ومجدي؟ لوبن سيجما 2014 بالك اللي الاهميه نتاعو الكبيره وانه جاي في ظرف نقولوا نحن حساس، بما انه بالك التطورات كبيره وتقلبات كبيره في كلكو دومين كيما لي ميديا اليوم، كيما لا كوم اللي شفنا لي انفستيسمون بوبليسيتير كيفاش ils ont évolué malheureusement négativement à certaines périodes. Tawa, ça reprend donc Sigma, l'Open Sigma, il permet de donner cette visibilité aussi bien aux annonceurs qu'aux médias. Ils coordonnent un peu plus leurs actions. En même temps, cette confiance qui s'établit puisse perdurer ou créer une relation de travail un peu plus, disons, approfondie. On a besoin justement d'une locomotive hackée pour réunir tout le monde et surtout poser les véritables problèmes للمستقبل et les solutions éventuelles اللي هما مازالوا ما لقيناهمش forcément. Donc voilà. Or l'Open Sigma non seulement il aime les talents des médias, mais en même temps il يعطيهم un background, يعطيهم une analyse, يعطيهم un feedback sur le métier, sur les chiffres du métier. Je suis là aujourd'hui parce que qui vient du domaine de la pub et des médias, intéressé pour voir un peu les chiffres, un peu les partitions, l'investissement publicitaire à Tunis en 2013. C'est intéressant, ça peut nous orienter où se placer, où se positionner pour cette année 2014 qui s'annonce très très bien. l'Open Sigma هي فرصة باش واحد يتعرف على ديجا وجوه جديدة، يتعرف على دي بروجي جدد باش يعرف روحه ساده كيف واحد شو عمل وش ما عملش، وباش يعاود يتقابل مع صحابه. وباش يحكي لنا اكثر على الاوبن سيجما ما فماش خير من باحث قناه اوبن سيجما حسن الزرقوني. Open Sigma 2014 هو تظاهرة بدينا التوانسة كل نستانسوا بها، خاصة اللي عايشين في عالم الإشهار والتسويق واللي يحبوا الأرقام ويحبوا الإحصائيات. كي ولينا اللي في السوق ولات عندنا مسؤولية، والمسؤولية هذه تخلينا أنه نكونوا سباقين في الأفكار، دونك وسباقين كذلك في فكرة أنه نقدموا الناس في كل ميادين خاصة المجدة، ميادين فيها الابتكار من ناحية وسائل الإعلام. كل سنة أوبن سيجما يقدم مع بيلان تاع العام اللي قبله. البيلان شنو هو؟ البيلان متاع الإشهار كسوق في المغرب العربي، ثم المعطيات في كل وسيله اعلام قداش وصلت لي بيرفورمانس نتاعها، ثم هذا كله سوق الاشهار. نتعداو من بعد تو سكي توش لي تو دوديونس اي لي تو ديكوت، خاصه وسائل الاعلام المرئيه والمسموعه، لانه كل شيء مربوط ببعضه. هو الربط بين سوق الاشهار ومدى اقتحام وسائل الاعلام هو اللي يخلي الاوبتيميزاسيون، حسن الاختيار والعقلنه الاختيار وين العلامه تكون موجوده في الفضاءات الاشهاريه. الابتكار نتاعنا هو كونه في اوبن سيجما يبدا دائما بفطور الصباح، فطور الصباح مطول نسميه نحن بوتي ديجني كونفيفيال اي نتوركينغ. معناتها نحبوا نراو انه المستشهرين مع المسؤولين تاع التسويق، مع رؤساء الشركات، مع الجامعيين، مع الصحفيين، مع كل الناس اللي هما يحيطوا وعندهم علاقه بالميدان نتاعنا تاع وسائل الاعلام نتاع الاشهار والتسويق، هذا كله يلموا بعضهم ويبدوا مع بعضهم بكل معناتها حميميه نخلقوها. ونحن يهمنا انه تصير اتصال بين الناس هذوما الكل. لو بوندون دو سلا سي كو ما فماش بوز كافي، نحن مسترسلين في القيام بعد ساعه نخصوها لتحليل بطريقه مدقه
للارقام على سوق الاشهار في تونس، في الاذاعات، في التلفزه، في الجرايد، الارقام في على نسب المشاهده. دونك بعدها تصير فتره نعديو نحن فيها دي كونفيرونس قصار تاع 10 دقائق 3 أو 4 نقدموا فيها ناس اللي هما يحبوا يقدموا حاجه جديده. مثلا سنة عندنا سيت ويب نتاع انفورماسيون ايكونوميك جديد. شنو كيفاش علاش؟ لانه فما برشا دي سيت ويب في الكترونيك انفورماتيف في تونس. علاش هذا وعلاش موجود وشنو هي البوزيشنمون نتاعو وشكون يستهدف؟ نخدموا لي اوبن سيجما بدي بانيل، ماهمش دي تابلو روند، دي بانيل. اش معناتها؟ انه نختاروا 4 أو 5 خبراء في موضوع ما ونطرح عليهم سؤالات دقيقة ونحاول نكونوا عميقين في الموضوع، ولكن بطريقة اوفيرت. الوغ الفكرة هي مثلا سنة لي دو بانيل، واحد أكثر بروفيسيونيل يهم ليكو سيستيم نتاع الإشهار في تونس، خاصة الميديا ولوبتيميزاسيون دو لوتيليزاسيون دي بودجي بوبليسيتير. ثاني بانيل هو يهم اكثر منه من قريب من الهاجس المواطني، لانه سيجما تحاول تشارك في الافكار في هذا الحس المواطني نتاع الشركه نتاعنا. احنا نحبوا نفهموا كيفاش القنوات التلفزية تبني البرمجة نتاعها على اساس اسكو فما اون ايماج qu'elle veut donner à leur chaîne qui prévaut فوق البرامج، او تحب تحط برامج دي بروغرام فار اللي هما يلتير لا شين فيغ لافون، ووقتها يمكن فما مجازفه لانه البرامج تقوى على القناه، والخطر ولا مش خطر هذا هو باش نقيسوه، انه منشط هو يكون اقوى من البرنامج ويمكن حتى اقوى من القناه من ناحيه الصوره والانطباع العام. حابين نحلوا اسك فما هذا من ناحيه البرمجه، فما عليه وقع والا لا من ناحيه بالنسبه للمستشارين او خاصه ليزاجونس ميديا، وكالات اللي هي تساعد المستشارين انهم يختاروا انهم الفضاءات الاشهاريه واستعمال الميزانيات المخصصه للاشهار. باش نشوفوا اسكو هما يخموا كيفاش يعملوا الاستراتيجي نتاعهم، كي يخموا يقولوا نختاروا القناه هذه بلوتو كو لوتر، والا نختاروا البرنامج، ولا نختاروا حتى المنشط. وهذا مهم جدا ان نفهموه. لا كونسوماسيون فات دي ميديا نوتامون اوديو فيزوال تغيرت في العالم، نحبوا نفهموا نحن كيفاش الاستراتيجيات الجديده، وهذا كله من ناحيه الابتكاريه التجديديه اللي ديما نحبوا السباقه. بالنسبه للبانيل الثاني الحق هو حساس شويه، فما شويه سنسيبيليتي فيه، لانه اليوم شنو المشهد التلفزي في تونس؟ فما قنوات خاصة وفما قنوات عمومية. القنوات الخاصة فما بعض منها اللي مالكها ناس عندهم شيع أو صيت في الميدان الاقتصادي، لكن كذلك في الميدان السياسي، ويمكن حتى رؤساء أحزاب. هالوضع ذا وضع من ناحية الديونتولوجية الإيتيكا، وضع اسكو سي سان، اسكو سي بريفيرابل سويتابل، اسكو سي بيان سي با بيان. قلنا نعيتوا احنا الهيكا هذه الهيئة العليا للسمع البصري، نشوفوا وجهة نظرها. دونك سي رياض فرجاني باش يعطينا كسوسيولوج دي ميديا وممبر دو لايكا باش يعطينا وجهة نظره. ثم عندنا وجهة نظر ان يونيفرسيتير، عيطنا المدام هاجر بالشيخ احمد، نشوفوا نظرة معناتها الأكاديمية للموضوع وبالاستئناس بنشمارك افيك لانترناسيونال. ثم عيطنا محللين صحفيين كزياد كريشان باش يقولنا نظرته للوضع هذايا كناقد. ثم عيطنا الناس اللي هما مباشرين في القنوات هذه.